السلام عليكم بنات، ومرحبا بكم في قناتي ومرحبا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله نقترح عليكم وصفه او ماسك للوجه، كيحارب التجاعيد وكيرطب البشره، وحتى كيعطيها واحد التبييض واحد المرونه للبشرة، بناء على طلب أحد المتتبعات. أخت كريمة طلبت مني وصفة للتجاعيد. في أي سن تقدري تستعملي هاد الوصفة؟ عندك 20 عام، 30 عام، 40 عام، فوق ال50، يعني أي سن هاد الوصفة متاحة لك، ومزيان بزاف تستعمليها في سن صغير باش تحاربي التجاعيد وباش ترطبي بشرتك، تعطيها واحد الشد، واحد المرونة، وكذلك كترطبيها كتبيضيها كتعطيها تفتيح طبيعي. مهم وصفة زوينة بزاف. المكونات اللي فيها ما تقدريش تستبدليها بشي حاجة أخرى، يعني مكونات كما هي، مجربة كما هي. مهم غادي نعطيك بدائل، ولكن واحد المكون رئيسي ضروري يكون عندك. يعني الا قدرتي ديري هاد الوصفه، ما قدرتيش كاين وصفات اخرى في في القناه ديالي لمحاربه التجاعيد وشد البشره. المهم نبداو بالمكونات اللي هي بسيطه وسهله ومتاحه. بصح الا كنت اول مره كتشوف القناه ديالي، ما تنساونيش بالاشتراك في القناه، تفعيل الجرس، وضروري اللايك. ضروري البنات حطوا لي اللايك دابا قبل ما يبدا الفيديو، باش الفيديو يوصل لاعلى ناس، اكثر يعني الناس يستافدوا منه، وراكم عارفين باش تعمل فائده. المهم نبداو في الفيديو ونبداو في الوصفه. كما كتشوفوا غادي نحتاجوا هذا اللوز مطحون هكذا، كنطحنو انا بقشرته، يعني ما كنديرش ديك الطريقه الاخرى اللي كتقشريه وكطحنيه. كنديرو بالقشره ديالو، كنطحنو كما هو، يعني كنجيبو كنشريه كنمسحو مزيان من الغبره وكنطحنو كما هو، وكنستعملو باش تستافدوا من يعني من الفوائد ديالو. راكم عارفين كيعطي واحد المرونه وكيبيض البشره وكيغذيها، يعني اللوز معروف التغذيه ديالو للبشره وكيحارب التجاعيد، يعني معروف فيتامين او، فيه الدهنيات، يعني غني بزاف المواد الطبيعيه اللي كتغذي البشره وكتعطيها مرونه. المهم غادي نحتاجو ملعقه كبيره كما كتشوفوا هكذا، وغادي نحتاجو الى ملعقه كبيره ديال الارز مطحون كذلك، يعني اللوز مطحون والارز مطحون بنفس الكميه، ملعقه كبيره ملعقه كبيره، او ملعقه صغيره ملعقه صغيره، يعني اللي كنتي غديري وجهك فقط، ولكن يستحسن ديريه لوجهك، ديريه العنق ديالك وحتى ديكولتي. مهم باش تعطي واحد البشره شد ونعومه وتحاربي به التجاعيد. وهاد الوصفه راها مجربه وزوينه بزاف، سيرتو في هذا الفصل، فصل الشتاء، البشره كتنشف، سيرتو البشره الجافه، يعني ضروري نعطيوها التغذيه مره. مهم هاد المكونات غادي نزيدو عليهم دانون طبيعي، يعني ما يكون مسوس. غادي نزيدو الكميه اللي غادي تجمع لينا هاد الوصفه او هاد الماسك، يعني عينكم ميزانكم. انا زدت ملعقه ونصف، غادي نحرك وغادي نزيد، الا خصني غادي نزيد مازال. وراكم عارفين دانون مسوس كيبقى الافضل باش تجمعي اي وصفه، ولكن لما كاينش ديروا الحليب، ديروا ماء ورد، يعني عصير الخيار او عصير البطاطس، كاع هادو بدائل جيده جدا. غادي نزيدوا زيت الزيتون واحد بضع قطرات باش نرطبوا البشره ديالنا، سيرتو اللي بشرتها جافه. ضروري اي زيت عندك ديريه في هذه الوصفه باش يرطب لك البشره ديالك. الا بشرتك دهنيه ما تحتاجيش، يعني كافي هذه الوصفه، ما ان اللوز فيه زيوت مهمه، ولكن نزيدو نرطبوا بشرتنا. هاد الخليط غادي نخليوه يرتاح 5 دقائق وعاد نطبقوه على بشرتنا. ضروري البشره ديالنا تكون نظيفه، مغسوله طبعا، ما فيهاش مكياج، ما فيهاش الاوساخ. نطبقوه على بشره يعني نظيفه، ونديرو الطبقه الاولى هكذا، ونزيدو مهم نغلظو مزيان. نتفاداو المنطقه اللي ما حول العين. غادي نطبقوها على بشره نظيفه، نخليوها نصف ساعه، ومن بعد نغسلوها بماء دافئ او ماء فاتر، ماء بارد، ثم نرشوا ماء ورد، نرطبوا باي مرطب عندكم كترتاحوا له. المهم الوصفه ديالي هي هذه. نتمنى ما نكونش طولت عليكم في هذا الفيديو. ما تنساونيش باللايك البنات، ضروري باش هذه الوصفه كلشي يستافد منها وتنتشر ان شاء الله باذن الله. انا ما طالباش منكم شي حاجه سوى اللايك وشاركوا الفيديو، يعني حاجة بسيطة
إلا كنتم باغيين تشوفوني مرة أخرى ضروري تفعلوا الجرس وتأكدوا بأنه مفعل. يالّا كانت الوصفة ديالي ديال هاد النهار هي هادي، خليتكم في أمان الله وفي فيديو قادم إن شاء الله، مع السلامة.